ما الله يسلمك. الله يحميكم. This is the mother of the child that was killed. والدتها للطفل اللي استشهدت ولا؟ هي ستها، هي. No. This is the grandmother and his هي حفيدة كمان، جدة كمان. His تمام. ما عم يتم استهداف غير المدني، هل في تجمع مدني اذا سمحت؟ حكي لي اياه، ما في تجمع. يعني كنتوا بنفس نحن واقفين نزلت على بعد متر من الطفله. Yeah, they were there.